هلا والله المونستر وسابقا السوموراي، ورجعنا الآن بحلقة جديدة من سلسلتنا الأسطورية، سلسلة مستقبل اليوتيوب العراقي. أدري اشتقت لهاي السلسلة وأنا اشتقت لها وقطعت مسافة 9 أشهر، لا 8 أشهر، انه رجعنا بمحتوى ماينكرافت، والآن رجعنا وراح نبقى بهذا المحتوى، محتوى ماينكرافت أيضا. فاليوم عندنا يوتيوبر مختلف تماما، يوتيوبر مختلف من ناحية المونتاج ومن ناحية أفكار المقاطع ومن ناحية جودة المقاطع. يوتيوبر نار وشرار، يوتيوبر عليه الاعتماد، بادي بالساحة جديد، لسه قناته جديدة ما عليها فقط بس مقطعين، لأن المقطعين جاب له 50 مشترك، لا لا لا، مو 50,000 مشترك، 50 مشترك. رحبوا ويانا باليوتيوبر، شنو رحبوا ويانا؟ مستوى ما جاب المقطع. هو اليوتيوبر سجاد رعد، هاي صورة قناته ظاهرة أمامكم. سجاد رعد يوتيوبر، من أقول لكم يوتيوبر أنيق جميل جذاب ورياضي تماما. أنا هماتين راح استفاد من قناته وانتم هماتين تستفادون من قناته. رابط قناته بالوصف ورابط المقطع اللي راح يظهر لكم هسه فد شويه بالوصف، وتانونا بالمقاطع الجايه نار وشرار، وشوفوا اعطونا تقييمكم وانا راح اعطيكم تقييمي ايضا على القناه. خليكم. اقول لك منو اني؟ راح اكون من افضل صناع المحتوى الرياضي بالوطن العربي. السلام عليكم، انا سجاد وراح اقدم لكم محتوى رياضة رهيب يغير حياتكم. شفتوا انتوا وافتهمتوا شنو المحتوى مالته وشنو الافكار اللي راح يقدمها، وشفتوا طريقة مونتاجه. ما عليكم بالدقة، الدقة انا يم منصيها لان النت يم شوية، مو كلش، ما مثل ما قلت لكم ما عليكم بالجودة، الجودة انا منصيها لان مثل ما قلت لكم نتي تعبان شوية. فعليكم انتم تقيمون اسفل في التعليقات على المقطع الاول، وراح احط لكم رابط القناة ورابط المقطع الثاني اللي هسه راح يظهر لكم ايضا في هسه اقول الوصف وفضها. المهم، تلقونهن بالوصف، وشاهدوا الان المقطع الثاني بقناة اللي هو نزله اظن امس، اي امس. مجموعات. شوف يا صديقي، العدات والمجموعات تحدد سهولة تمرينك او صعوبة تمرينك، وشنو يستهدف، قوة عضلية ام ضخامة عضلية ام يستهدف قوة التحمل. بهذا الفيديو راح تعرف. مثل ما شفتوا محتوى هذه القناة جميل ورائع، اريدكم تدعمون هذا الشخص حتى يستمر، وتدعموني انا ايضا حتى استمر. المشاهدات المحتوى ماينكرافت قليلة، فان شاء الله بهاي تصعد المشاهدات بعون الله تعالى. فالاريد منكم تدوسون هسه لايك واشتراك على قناتي، وتعليق حلو مثلكم، ولايك واشتراك على قناة سجاد رعد، تعليق حلو ايضا مثلكم، وكتبوا له من طرف المونستر، من طرف عمو المونستر. ومع السلامة.